يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون خبز السمسم. رح نعمل اليوم خبز السمسم بعجينة أكيد ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات، ورح نعمل اليوم بحشوة الجبنة. إن شاء الله رح تحبوا الوصفة، وصفة جدا شهية. تابعوها معي وتعالي نشوف طريقة العمل. أكيد هون في البداية رح نحضر للعجينة، رح نحتاج كاس من الحليب السائل، ورح نحتاج كمان هون كاس من المي. الحليب والمي عنا لازم يكونوا دافيين. رح نحتاج نص كاسة من الزيت النباتي بالإضافة إلى حبة من البيض. البيض عنا لازم يكون بدرجة حرارة المطبخ. رح نحتاج بالوصفة معلقة كبيرة من الخل. الخل الأبيض بيعطي هشاشة للعجينة. رح نحتاج كمان معلقتين كبار من الخميرة بالإضافة إلى معلقتين كبار من السكر. السكر بنحطه في العجينة عشان تفاعل الخميرة. بحركهم كثير منيح مع بعض. بتركهم من 5 دقائق ل10 دقائق حتى تفور الخميرة. لازم نتأكد عنا إنه الخميرة فارت قبل ما نحط الطحين حتى نضمن نجاح العجينة معنا. هون رح نحتاج كمان 5 كاسات من الطحين، معلقة كبيرة من البيكنج باودر بالإضافة إلى معلقة صغيرة من الملح. بهيك عندي مكونات العجينة صارت جاهزة. نستمر في العجن حتى تتشكل معنا عجينة طرية متماسكة. طبعا أنا هون عم بعجن فيها، حسيت لسه بدها طحين، رجعت حطيت طبعا مجموع الطحين اللي حطيته الزيادة 3/4 الكاس. بنحط الطحين شوي شوي حسب حاجة العجينة. نوع طحين عن الثاني بيفرق، فلازم تحطوا إذا احتاجت العجينة بتحطوا مقدار بسيط حتى ما تشد معكم كثير. هيك عندي العجينة جاهزة. بحطها بصحن نظيف، بغطيها، بتركها ترتاح ساعة، بعديها بشتغل فيها. رح نحضر هون لحشوة الجبنة. هون رح أحط محل مطيبات الزيتون المقطع، البقدونس بالإضافة إلى الزعتر الأخضر. الجبنة اللي أنا استخدمتها بالوصفة هي الجبنة النابلسية. أكيد ممكن تستخدموا الجبنة المتوفرة عندكم. والمطيبات ذوق شخصي، ممكن تحطوا المطيبات اللي بتحبوها. الخطوة اللي بعديها هون رح نحضر لدبس التمر. رح نحتاج بالوصفة هون نص كاس من دبس التمر. في حال مش متوفر ممكن تستبدلوه بالعسل الأسود. هون كمان رح نحتاج كاس من المي، ولازم نذوبهم كثير منيح. هيك عندي جاهز. كمان هون رح نحتاج السمسم. بالنسبة للسمسم هون أنا استخدمت 3 كاسات كبار من السمسم، اللي طبعا لازم يكون عنا محمص. حمصته على نار واطية. هيك عندي العجينة بعد ما ريحتها مدة ساعة. ما شاء الله العجينة بجد رائعة. العجينة القطنية من الحليب اللي استخدمناه، من الخل الأبيض كمان، ولأنه هون استخدمنا نوعين تخمير، الخميرة العادية وخميرة الحلويات اللي هي البيكنج باودر. هلا هون رح أرجع أعجنها، أطلع الهواء منها، بعدها رح أقطعها. بالنسبة للتقطيع هون قطعتها كرات، تقريبا عملت عندي 18 كرة. إذا حبيتوا إنه يكون معكم الحجم الصغير ممكن تقطعوها حد 22 أو 24 قطعة. بناخذ كل قطعة بنلفها بهذا الشكل. بعدها هون راح أغطيها وراح أترك العجين عندي يرتاح مدة 5 دقائق أقل شيء. لما تتركوا العجينة ترتاح معكم بتساعدكم كثير أثناء الفرد. راح أحكي هون عن طريقة التشكيل. طريقة التشكيل كثير بسيطة. راح أرش كمية بسيطة من الطحين. باستخدام الأداة هاي راح أفرد القطعة. كثير سألوني عن هاي الأداة، طبعا بتلاقوها بأي محل أدوات منزلية، يعني ما في محل محدد، بتلاقوها عند الأدوات المنزلية. بنحط كمية منيحة من الجبنة. الجبنة حاولوا تبعدوها عن الأطراف. بنسكرها كثير منيح، يعني أنا هون سكرتها مرتين. بعديها هون بنحطها على صينية. طبعا الصينية اللي استخدمتها هون أنا فرشتها ورق الزبدة. ورق الزبدة كثير بيساعدكم بالشغل وحتى ما تغلبكم العجينة أثناء الخبز. في حال مش متوفر ممكن تدهنوا الصينية بكمية بسيطة من الزيت النباتي، بس أهم شيء إنها تكون الصينية معكم ما بتلزق. هون بعد ما خلصت طبعا التشكيل بنغطس القطع العجين في البداية بدبس التمر، بعديها بنحطها بالسمسم. حاولوا كتوا السمسم الزيادة. نشتغل كل الكمية، وبعديها بندخل الصواني الفرن.
هيك عندي أنا صاروا الصواني جاهزين. هلا هون رح أدخلهم الفرن. رح أحكي عن الفرن عنا، لازم يكون على درجة حرارة 200. طبعا شغلته قبل بوقت. أهم شي في الخبز لازم تتأكدوا إنه من تحت أخذت معكم لون ذهبي غامق، بعديها بتشغلوا الشواية من فوق. ما شاء الله ريحة السمسم المحمص بجد شهية. أول ما تخلصوا الخبز بتطلعوها، بتتركوهم شوي يبردوا. طبعا أنا هون لفيتها بقطعة قماش، تركتهم يبردوا مدة 5 دقائق ل10 دقائق، بعديها قدمتهم. ما شاء الله خبز السمسم كثير بيشبه الكعك والسمسم، طعمته ونكهته. طبعا هاي الوصفة من الوصفات اللي كثير بحب أعملها على الفطور. ممكن إذا حبيتوا تعملوها على الغداء إنكم تحطوها بالحشوات اللي أنتم بدكم إياها، بس أطيب شيء إنكم تقدموها بالجبنة. وهيك عنا الوصفة صارت جاهزة، وهيك عنا الفيديو خلص. بتمنى كثير إن الوصفة عجبتكم، وبتمنى كمان إن الفيديو عجبكم. ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، ويعطيكم ألف عافية، وشكرا جزيلا لحسن المتابعة.